بقى في حياتك يا جوبانا. معلش انا اتاخرت شويه. وانت كمان ارتحتي من الحمل، لكن هي دي سنه الحياه، كلنا هنموت. ونعمه بالله، بس في ناس بتموت عاجزه على سريرها مش لاقيه تمن علاجها، وناس بتموت في عربيه غاليه قدام شركه كبيره. ما الناس ما مات، والموت علينا حق. سيبك بقى من كلام الموت ده وخلينا في سيره الحياه. طبعا انت عارفه ان بعد ما رأفت الله يرحمه كل حاجه هتفضل زي ما هي. لو كان هو راح فانت موجوده، والشيكات اللي انت ماضياها برضو موجوده. طبعا فاهمه، محدش بينسى طوق حديد حوالين رقبته يا اكرم بيه. يا ستي اسمعي الكلام ويبقى شال حرير. المهم انا افتكرت حاجه كمان، متهيألي ان بعد موت رأفت فيلتي دي هتبقى كبيرة عليكي. مش فاهمة. يعني قدامك أسبوع تلمي حاجتك وتشوفي لك مكان تاني. أنا لازم أمشي.